سمعي يا امي فاسمع سمعي يا مظلوم من وصل بعد الحسين الارض لطفوف ارد اسولف قصتي قسمتي المرسوم ارد البقيع تنادي اليوم ردت فاطمة من البقيع تنادي صيح يا زينب اجيتي بضلع مكسوم صيح يا زينب اجيتي بضلع مكسوم سمعت ملك يا عقيلة سمعي يا امي فاطمة مثل امك يا الوديعة على النوح معلمة جيت بدروب المدامع على خدودي لاطمة وين أولادي الضحايا نايمة بفيض الدمة وين خليت الحسين يا كتر دليني نادت الحرة يا يما حسين منحوم أنا وين وهو وين خضب يشوفيني نادت الحرة يا يما حسين منحوم راحت لجسم الشفية وتنظر اليسرى ويمين لو ان هذا حسين ابني اريد اناشد راسه وين لانها من فوق الرمح وابان الحسين ذاك جسمي وهذا راسي والحسين انا الثنين اجت محنية الضلع قعدت قبال الجسم شافت بشف الحسين الصبع مبتوم يمها ولا تنسمع رادت النحرة شيء شافت بشف الحسين الصبع مبتوم الله ناشدت من العقيلة وين دلن النهار وين ناداه الحسين قطعت من عند الظهر شلون عيل شاهدت من السما يطيح القمر عذرت بجف الزجية وخذت بالدم الأثر صاحت على المشرعة فاطمة المهضومة وين حماي الضعين وحامل خدوم تشوف جثة موزعة هامتة محشومة وين حماي الضعين وحامل خدوم ليش يا عباس يا ابني ما شربت من العذب تأبى نفسك يا غيور عليك ممنوع الشرب نايم واختك عفتها بيا ضعين بيا درب بالصوارم حجبتها تالي تمشي ويا الغرب من تهاوت رايتك طاحت ستار الخيام نار والخيل الأعاد ليهن الدور وين صارت غيرتك تصيح أطفال وحرام ناو الخيل الأعاد ليهن الدور ولا تركت لشاطئ الزجية تعثر بهمها وتطيح رادت تشاهد أبوها شافته وقع طريح مو علي الأكبر محمد هذا الموذر ذبيح وجهت صوب المدينة بترسول الله تصيح قوم شاهد عالثرى جسمك موذرينا أكبر من مسيدة يحجب النور هو يا دم الجرى منه غمض عينا أكبر من مسيدة يحجب النور راحت لجاسم ضمدها نايم موسد سيوف دورت عدها علامة معرس محن الجفوف يا عرس بين الملاحم زفته بين الحتوف شاهدت طلعت جبينه بالدمى قمره بخسوف شلون عصرية عرس والدمى غاطيها جبلك يوم الدموع تغطي بدون شلون مذبوح الشمس هوت من عالية